بسم اللہ الرحمن الرحیم. سر صغیر ثلاثی مجرد باب سامیہ یسمع از مصدر السمع والسماع سننا، توجہ سے سننا، کان لگا کر سننا، غور سے سننا. سامیہ یسمع سمعا فهو سامع وسمیع وسمیع یسمع سمعا فذاک مسموعا لم يسمع لم يسمع لا يسمع لا يسمع لن يسمع لن يسمع ليسمعن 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 الامر منه اسمع لتسمع ليسمع ليسمع والنهي عنه لا تسمع لا تسمع لا يسمع لا يسمع والظرف منه مسمع مسمعان مسامع مسامع والآلة منه مسمع مسمعان مسامع مسامع مسمعة مسمعتان مسامع مسامعة والكبرى منه مسماع مسماعان مساميع مساميع مساميعة. أفضل تفضيل للمذكر منه أسمع أسمعان أسمعون أسامع أسامع والمؤنث منه سمع سمعيان سمعيات سمع سميع. في الترجمة منه ما أسمعه وأسمع به وسمع وسمعت.